في ماريكان. ولد بلادي fort، هادي مشي métaphore. وين يروح يجيب الباي ويطلع score. كيما الارض البور jamais لا تولد فلاحة، مدها تولد بلاحه سيري غرس لك تفاحة. نحيو ناس الغربة من العاصمة للكوينز، من اليزي لبروكلين، من وهران حتى لبكين. لونسي البيك وبيكي معانا في المسلسل رمضان في ماريكان، بالضحك غادي تقبل. سي شعبان، مرحبا بك عندنا. الله يسلمك. رمضان قلبتها animateur. سي شعبان معروف عليك بخفة الروح وبطيبة القلب. سي شعبان راك مليح شوية اليوم؟ في الحقيقة صح مانيش مليح. علاش؟ هاك عارف المشاكل بزاف هنا ولهي، شنو غادي نقول لك؟ خير ان شاء الله. امور شخصية هنا لهي، بزاف المشاكل والله العظيم. معليش ما نطولش عليك، حنا تاني ماناش باغيين ناخذو من وقتك الثمين. كاين واحد الانسان بعث لك برية عبر حصة جاتني البرية، جات من عند حبيبتي بالذات، وهذا الانسان طلب يشوفك. انسان؟ واه انسان. تقدر تقول لنا شكون قادر يكون هذا الانسان اللي حاب يشوفك؟ الله اعلم، بصح هذا ما يكون غير خويا بلاحه. شعبان خويا، شي دخل بلاحه خوك هنايا؟ بلاحه ما عنده لا passeport لا فيزا لا فيستا، وكل فيزتا وراه غير انت مسلف له. هاودي هو بلاحه، هو اللي راه متلبني، هو متلف فيا، دائما متلف فيا. لا زيد شوف مليح شكون قادر يكون هذا الإنسان اللي هو راه وراء الستار كما راك تشوف الخيال نتاعو. يا ودي بلاحه هو، غير هو اللي راه يتلف فيا، غير ما كان حتى واحد. سي شعبان راك حابني نفتح الستار؟ صح، دبر راسك. راك sûr واجد؟ حضر نفسك سي شعبان. واحد، طلع النفس. اثنين، طلع النفس. ثلاثة، حبس النفس. حبس. لا كمل. راك جاهز؟ ما حد يرد. ما عندك ما تفهمني ما والو، راني سالك دراهم. رمضان خويا هذا من جبته، هذا escroc كبير هذا. يا ودي خليني نفهمك. ما عندك ما تفهمني ما والو، يسموني دراهمي، فهمت؟ شعبان توحشتك. تتوحشك هما، وانا ما سحقيتش لي توحشني، فهمت؟ يا شعبان ها نعرف الشيطان، ها استعقل ودير العقل، مالك ها راك كبير. السيد راه جاي يطلب لك سماح، ها راه جاي يطلب منك سماح، وراه جايب لك الجاه سي محمد، غادي تردنا. ها راك تشوف قلبه نيته، قلبه صافي. ولا بك على الدراهم اللي تسني والله نرجعهم لك بالدوبله. وين الضامن؟ هدي عليك رمضان يا ودي، على رقبتي قلت لك انا اللي نضمن. بصح شوف شعبان، قبل كل شيء رانا جايين باغيين نفهموك في حاجة. تفضل. شعبان مرحبا بك في l'équipe. الله يسلمك. اوديكم شي انا والله ما يجيها، ولد حومتي ونعرفه سيقان وطوابك. رمضان that's enough. هيا بركة ما تعكسي فيه، تهبطي له في ال moral ولا واش؟ ça fait plaisir العيد صحيت، ما تخلص عليك كريبوني ما تخبرهمش. رمضان تسكت ولا؟ هذا ما تعرفي تيا غير قزوات قزوات قدام الغاشي، ها حشمي شوية بن عمي. شعبان دير خدمتك. صح لالا. انت تدي الفاليزه يعوج الفم. الفاليزه باليزا تقعد هنا، قلت لك هنا يموت قاسيك تاع امريكان تاعكم. واش جماعة راكم واجدين؟ واجدين، واللي عاود حرات يوريه لملاتو. رانا واجدين. ياه انت normalement ما تشركش فمك، كون جيت في بلاصتك نبلعه نغمة وما نزيدش نحكي. فمك normalement تخيط على الحالة اللي راك دايرها فينا. على بالك بسبابك رانا برا في وسط الليل، عباك بها هادي ولا لا؟ اسمعوا كي يجوز هاد من عليهم حرزوا توخروا ولا تولوا مع شرير ولا حاجة، ما نقبلهاش انا هادي، انا نقولها لكم. زيد انت تاني لعبها لي سانشيرو البطل والمغوار، هيا سكتنا على الاخر، هيا سكتنا. اسمع اسمع، انا ولد بلاد وزايد في وهران، رد بالك. يا صح. المهم راكم واجدين في الخطة؟ واجدين واجدين. ايوه واجدين واجدين. كونكم رجال، المستقبل بيناتنا ان شاء الله، والمستقبل قبالتنا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. قرا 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 الرومية راهي تعيط. الو واه عينيا. هيا باركونا من اللعب، راكم عاقلين كاع واش قلتكم؟ واه sweetheart. رمضان حرز روحك. علاه خفتي عليا؟ واه هاو بركونا من تمسخير. واش الدنيا راهي en famille، واش بيكم هذا؟ بركونا من تمعشيق. وانت واش بيك ثاني راك تبكي؟ تفكرت كريستي القلب الاحمر اللي يعطيك العمى. شفني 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 انا ثاني غاضني. العيد شفني السيد، انا قطع لي قلبي. شعبان وين راح؟ شعبان وين راح؟ شعبان مشى. بلع فمك. صح بالعقل بالعقل. بلع فمك. ما تهدرش. صح بلع فمك. صح ما هدرش، انا نبلع انا نبلع. بلع فمك. انا نبلع فمي، انا نبلع فمي سي. بلع فمك. بالعقل بركة ما تدمر بالعقل يا صاحبي، ما تحقروش في جوج، تحموا عليا صح، عقل فيها عقلوا فيها في جوج صح. بلع فمك بلع فمك. يا درت الفم راك عندك لسان، انا نبلع فمي اي شفع عليها. قلت لك بلع فمك. صح بلع فمي، زعما مشني لابس مليح راك دير لي كيما هكذا، تاكون لابس مشرمط والله ما نطلقهم بالواحد. مالك كار ازرق قال لك شراب شراب. يا هذا انت ولد بلادي دير لي كيما هكذا صح، عقل فيها نحكمك في الحومه والله ما نطلقك. ما تفهمش بلع فمك. انا ما على باليش بلي الحومه فيها الحقاره، بصح معليش. يا وين راكي يا كريستي وين راكي؟ عقلوا فيها بلع فمك. صح ها راني بلعت فمي ها. بلع فمك. Thank you. اسمع ليا وشوف مليح، هذا سي رمضان، منا شعبان ومنا العيد راهم في ماريكان. رمضان classe يبغي كاش، المعيشة ميزان، والرومية حكمت فيه تتراكي السجان. شعبان مشطون بحبك ريسي بنت الشان، اقلب الفيس يعشق بجنون كي دون جوان. العيد من بعيد يلعب بيك يحفر لك غيران، والساد في الخروة دايتين كي سبايدر مان. هاد المسلسل بليك حريرة زمان، مع خوتك الفنانين يتلف الديوان. قصة مهبولة تهني الخاطر وتروي العطشان، طلع علينا كل يوم في نفس المكان.